كتبري. قال لك واحد السيد الام ديالو ودا معاه عشيرو باش يزور الام ديالو في المقبرة، زعما يدير زيارة الام. وملي سالوا الزيارة ديال الام شاف القبر اللي خاوي حدا الوالدة ديالو، وصاحبو قال لي ماشي اللي مات لي لمو الاخر، قال لك نجرب نعس هاد القبر كيفاش داير. مع نعس في القبر الدراري في الجنب ديالو، ناس ماشي ناس في الجنب، ناس على جنبو في القبر بحال الناس الميت، صافي تمشي للروح ديالو مات. وسبحان الله فين مات في القبر تما فين دفنوه. وتخيل معايا الصاد ومشى، هو عارف هادشي هذا، عارف هادشي هذا وماشي للقبر بين التفن. وقلت اخويا بلاصتك والله تنعلق، هو ما غنديرها كاع باش نعلق، غنمشي كاع نفكر كاع فيها، نفكر فيها. بغيت نجرب هاد الاحساس هذا كيفاش داير. جرب. ان شاء الله الدراري غادي يكون الصباح غير نشوف وغادي نمشي نجرب هاد الاحساس ديال المغامرة. تخيل معايا الدراري الناس في القبر، ان شاء الله غادي يمشي الروح. غادي نمشي ان شاء الله، اول حاجة غادي نمشي نشري الكفن، غادي نمشي للروضه، غادي نهضر مع خونا في الله اللي كيحفر القبر. شوف ايش الكفن، وانا اخويا بعدا شت داكشي ديال برا، حط معاه داخل معاه لتحت الضوا، وهذاك ماشي داير واحد البوليس اللعيبة كبيرة، وندخل الضوا والكاميرا داكشي والماكله، واش شي كفن. قبوره، حيت صعيب انك تقنعو تقول ليه بغيت ندير واحد التجربة انني نعس في القبر، وغتنوض انت غدير عليا دوك الحجر اللي كيداروا فوق القبر، عدلوا عليه الرملة، فهمتوني؟ هذه هي الصعيبه. اول حاجة كيفاش غادي نقنعو؟ على الله يبغي. غادي نتمنى ان هذه التجربة هذه هي ماشي ما مغامرة، وفي نفس الوقت بنادم يفيق، وفي نفس الوقت تجربه، حيت واحد النهار انا عارف راسي انني غادي نطيح في ديك البلاصة وغادي نجرب قبل ما نموت. انا غادي نجرب العيشة كيفاش غادي تكون في النهار قبل ما نموت، وغادي نتدفن في واحد البلاصة اللي تدفنوا فيها وحدين اخرين جداد، ربما غادي يكونوا فايتيني بواحد 4 السوايع 5 السوايع باش يدفنوا. ولكن هاد التجربة غادي تكون بالليل. اول حاجة غادي نمشي، او دابا حاليا غادي نمشي، دابا غادي نمشي نختار القبر ديالي، نشوف كيفاش داير، خص يكون قبر شوية متسع، فهمتيني؟ حيت هو اللي غادي يكون فيه. باش نختار القبر ديالي، باش نختار الحلوة قال لي باش نختار القبر ديالي. غادي ندير فيه التجربة ديالي. حيث قرر عمل تحدي لمن يدخل القبر. اللي غيدخل نكفر راسي، نكفر راسي. واو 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 على شعور كنا ليها صاحبي. بسم الله. واو ديري على شعور. بسم الله بسم الله. هاكا الدراري كنا لها بحال هكا. واو ناري ناري، شنو 4 الصباح باش نطلق الكاميرا. واو واو بسم الله. صافي أستاذ طلق البلايك. واو واو واو. صافي أستاذ طلق البلايك. واو عطيني بيل، عطيني واحد البيل كاين تما باش ندوي على تحت راسي. هاك روحو هكاك. اوه ماشي. واو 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 واو. وعلى شعور. مريض ولا خصو يبدا ليه من رجليه باش ما يحبسش ليه التنفس من الاول، بدا ليه من راسو باش يحبس ليه التنفس من الاول، بغا يموت من الاول. ما شاء الله. خصو يبدا ليه هاد البلايص هادو من تحت. بحال هكا يا وليدي، كلنا هكا، كلنا. تخيل معايا كيطيحوا لك البلايص بحال هكا، البلايص كيطيحوا لك هكا هكا الدراري بحال هكا يا وليدي، كلنا هكا، كلنا. تخيل معايا كيطيحوا لك البلايك بحال هكا، البلايك كيطيحوا لك هكا. شوف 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 شوف. واو. شوف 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 شوف. ها هو الدري كيردم. ناري ناري ناري. تخيل اللي انا فيه بحال هكا يا وليدي. شوف ليا، شوف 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 وشوف عاوتاني هنايا. واو ناري ناري. لا اله الا الله. تخيل معايا واحد تدفن مع العصر مورايا، واحد هنايا حتى هو والاخر لهنا، وغنشوف اطول مده اللي غادي نصبر فيها. خاصك تحس براسك النفس طلعات يخرج، قال لك المستوى نصبر فيها. ما جيتي الا جينا لا تصبر فيها انت راه غادي تموت وتبقى عندنا. شوف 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 رجليا، شوف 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 وشوف عاوتاني هنايا. واو. وليت كنحس بالضيق، كنحس بالنفس ما كايناش. تخيلوا معايا واحد مورايا هنا غنفس هذاك، يلا تلفل مع العصر، واحد تلفل مع الظهر. واو شوف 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 شوف. أوه. واو واو واو. شوف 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 بحال موكا يا وليدي، بحال موكا، بحال موكا يا وليدي. ناري ناري ناري، ماشي عندي في التراجم خصني نقول هادي، ولكن راه كنحس بالضيق، كنحس بالنفس كتخرج وما كتدخلش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. كون كانت واحد القضية ان ناري جاتني بكيه، والله الا جاتني بكيه. وكانت اي واحد زعما تعطيه فرصة انه شو سبحان الله ما قدرتش تهضر الهضرة، ما قدرتش تخرج ليه، انه تمتح له الفرصة، زعما تعطيه فرصة انه يجرب غير هاد الناس هادي ولو غير دقيقة وحده، راه والله الا غتبقى تصلي ليل ونهار. سبحان يا ربي تسمح ليا، يا ربي تسمح ليا، يا ربي تسمح ليا، ما كنصليش، ولكن راه عاد عرفت بقيت نصلي قسما بالله، اقسم لكم بالله. بنادم كيقرا، بنادم كيهضر، بنادم كيتعرف. يا ما كنتصنعش. و ناري عاودنا في التراجم، ناري لصقت ليا في لساني، ولكن خصني نبدل بالله اكبر. تعطي لبنادم فرصة انه يجلس هنايا، وعلى شعور وعلى شعور وعلى شعور وعلى شعور. واو تخيل معايا مالك الموت كيجي عندك ويسولك من ربك، ولكن دابا انت عارف الدنيا من ربك، عارفه، ولكن كي كتهبط للقبر ما كتبقى عارف والو، كتمسح لك الذاكرة وكتولي ربي اللي كيعطيك الجواب، فهمتيني؟ اللي كنتي كتامن بالله وكتصلي وكتطلبش عباد الله وكذا، راه الله كيعطيك الثبات انك تقول ربي الله، ما دينك الاسلام، ما الرسول صلى الله عليه وسلم. ولكن انا عارف راسي واحد النهار غادي نطيح في هاد القبيه بحال هكا وغادي نتسائل. الله يثبتنا على السؤال، والله الا الله يثبتنا على السؤال. يا ربي يكون هذا الفيديو ماشي ما حسبته انا مغامرة، ولكن بدل لي حياتي باش تعيش تجربه انك في هاد القبر هكا، راه شي حاجة. شوف رجليا، شوف الثوب الابيض، وشوف عاوتاني هنا شوف كيفاش. ناري ما قدرتش، شعور خطير، ما قدرتش. تجربه طرات في المغرب، على العالم كامل، طرات في الدول الاوروبية، ولكن ما طراتش بهاد مواصفات الاسلام، بهاد الدفن الاسلامي على جنبك. وتخيل معايا 4 الصباح وشبر. هذاك الشيء قلت لك بنادم كيدخل مع الضواب ما طرا على قد الحال. مسكينه واحد الكواميره، واحد البين، صافي ما عندك فين تفنفن، ما عندك فين زعما تدور هنا ولا هنا. وتخيل معايا انت ساكن في قصور وفيلات وكتعدى على عباد الله، واحد النهار غتجي هنا ما غينفعك حتى شي حاجة. شكون اللي غينفعك؟ غينفعك الصلاة ديالك والزكاة ديالك، وغادي تندم وغتقول ديك يا ليتني كنت ترابا. راه اقسم بالله العلي العظيم وانا كنحلف وانا في القبر، الا كنهضر وبحال اللي كنحس براسي ماشي انا اللي كنهضر، بحال اللي كتهضر شي حاجة فيا. واو والله الا غالطين في الدنيا، قسما بالله الا غالطين. والله يجعلنا نغفر الذنوب بحق الله. صعيبة صعيبة صعيبة. واو شو تخيل معايا، غير باش تخيل انك كيجي عندك ملك الموت. الا كانت اعمالك صالحه كيحلك الله، كيحلك الله سرجم من هنا كتشوف القصر ديالك في الجنة وكتقول يا ربي تقوم الساعة غير باش نمشي للقصر ديالي اللي في الجنة. وتخيل معايا داك اللي غيمشي لجهنم، والله ينجينا ينجيكم من جهنم، كيحل لي الله شرجم ديال جهنم. واش كيقول؟ كيقول يا ربي لا تقوم الساعة، يا ربي اخرها، وقبرك جهنم، وجهنم باردة لا في ديالها. واه شوف تخيل معايا درني غير عنقي درني، واه بديت كنترعد، والله الا بديت كنترعد. شوف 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 على البرد هذاك. اقسم لكم بالله، تخيل معايا قبرك جهنم. هو تجربه خطيرة، تجربه الحمد لله انني جربت الاحساس ديال القبر، ونتمنى تكونوا عشتوا معايا التجربة هذه، ولكن ما قدرتش نبقى اطول مده اللي ممكنة، لان شعور كنت بغي نقول خطير، ولكن ما خصنيش نقول، لان الشعور تندم. الحمد لله انا باقي عايش، وحق الله العظيم الحمد لله باقي عايش، والحمد لله ما كناديش الناس وما كنهضرش في الناس وما كنظلمش الناس. وحاجه وحده ناقصاني هي الصلاة. يا ربي تثبتني على الصلاة، يا ربي تثبتني على الصلاة، يا ربي تثبتني على الصلاة. والله حيت اول حاجة كتسال عليها هي الصلاة، الصلاة الصلاة. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك اول ما يتسال عبدي هي الصلاة. اقسم لكم بالله العلي العظيم لما كنهضر كنحس براسي ماشي انا اللي كنهضر، كنحس براسي شي حاجة كتهضر، شي حاجة فيا كتهضر، ولكن راه صعيبة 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 انك تكون في هذا المكان في جهنم. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي ترحم هذا اللي مات مسكين على العصر، يا ربي ترحمه في هذا النهار هذا، وهذا تا هو مات مسكين مع الظهر.